السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنهضروا على واحد الدواء اللي هو ديال السخانة أو ديال الكحة أو ديال الزكام. هذا الدواء هو دوسيفوكس. غادي نعرفوا شنو هو دوسيفوكس، غادي نعرفوا الدواعي الاستعمال ديالو، نصائح الاستعمال ديالو، كذلك الاحتياطات ديال الاستعمال ديالو. الدوسيفوكس كيحتوي على مكونات طبيعية فعالة مستخلصة من صبغ النحل والزعتر والأرز الأوروبي والخبازة البرية. كتساعد على إخراج البلغوم المتراكم في المجاري الهوائية وتهدئتها في حالة الإصابة بالالتهاب، كما كتعمل على تقوية جهاز المناعة، الشيء اللي كيضيف واحد الارتياح على الجهاز التنفسي. دواعي الاستعمال ديالو تراكم البلغم في المجاري التنفسية، التهاب الحنجرة، السعال، كذلك الكحة. نصائح الاستعمال بالنسبة للكبار كيستعملوا ملعقة كبيرة 3 إلى 4 المرات في اليوم، أما الصغار كيستعملوا ملعقة صغيرة 2 إلى 4 المرات في اليوم. بالنسبة لاحتياطات الاستعمال، الناس اللي عندهم حساسية من مستخلصات خلية النحل ما يستعملوش، المرأة الحامل، المرضع، الطفل الصغير ما يستعملوش. يعني خصنا نحركه قبل ما يتستعمل، كذلك نحترموا الكمية الموصى بها. هذا بالنسبة للمحلول. أما بالنسبة للبخاخ فنصائح الاستعمال، فالكبار والأطفال ابتداء من 3 سنين كيديروا يعني كيدخلوا الفوهات البخاخ للفم اتجاه الحلق، يستخدموها من 1 حتى ل3 بخاخات. كتكرر العملية من 4 المرات حتى ل8 المرات خلال اليوم إلى لازم الأمر. بالنسبة احتياطات الاستعمال بالنسبة للبخاخ، يعني ما كنستخدم الأشخاص اللي عندهم حساسية من هاد المكونات اللي فيه ما يستعملوش. خاصك تأكد قبل إدخال الطرف بشكل صحيح أن القارورة يعني محطوطة بشكل صحيح. إلى هنا نكون قد سيت الفيديو ديال اليوم، إن شاء الله بالشفاء العاجل لجميع المرضى. إلى اللقاء.